أصغر داعية إسلامي على مستوى العالم فضيلة الشيخ مسلم سعيد، فليتفضل مشكورا. الخطبة بتاعتي ولا ايه؟ معلش. بداية أريد من كل أخ وأخت أن يتدبروا هذا الكلام، لأنه كلام غالي، ولا يجلسوا متفرجين مستمعين فقط. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإسلام عباد الله، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسوف يعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قالوا: من الغرباء يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون ما أفسد الناس، وفي رواية: الذين يصلحون إذا فسد الناس. والحديث رواه الإمام مسلم والترمذي وابن ماجه وأحمد في مسنده. طوبى لكم أيها الغرباء، طوبى لكم أيها الغرباء، طوبى لكم أيها الغرباء. غربة الدين بين الناس أجمعين. هذا عنوان اللقاء، وسوف يكون الحديث في العناصر التالية: أولا واقع مرير، ثانيا صور من الغربة، ثالثا بشريات على لسان الحبيب. فأعيروني القلوب والأسماع جيدا، فإن هذا الموضوع
وفي جانب المعاملات فسدوا وأفسدوا. حرفت الأمة دين ربها. كيف ينصر الله أمة خرج من بين أبنائها من يقول نحن في مولد السيد البدوي المهاب الذي إذا دعي في البر أو البحر أجاب. هذا هو التوحيد الذي دعا إليه النبي صلى الله عليه وسلم، وظل يداعم وكائله. أين أنتم من قول الله تعالى في سورة الأنعام قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفيا لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. أرأيتم يا عباد الله كيف دب الشرك الأكبر في صفوف المسلمين